أهلا وسهلا بكم في قناة سامكس تي في. اليوم سنقدم لكم فيديو حول أفضل سكتشات للممثل الكبير كمال بوعكاز تشبع ضحك. لنبدأ. المقطع الأول، سكتش الخطوبة. واش راكم؟ شي جملتكم؟ الحمد لله. رانا كاع الحمد لله، رانا ان شاء الله كاع بخير. هذه يما ان شاء الله، هذا بابا. الله يبارك. هو ملاح، bien bien، والله غير الحمد لله، راكم ما شاء الله. ما عندكمش تحطوا بايط هكا خاطر لي غير. Donc رزيقه، رزيقه، ارواحي بنتي، ارواحي. هاكي بنتي وجيبي لنا قهوه معك. Uncle Satchmo's lullaby. باش ما نطولوش عليكم وندخلوا في الموضوع، رانا جيناكم على الحسب والنسب نخطبوا بنتكم لوليدنا ان شاء الله. ان شاء الله كل حاجه بالمكتوب ان شاء الله. ما تزيدوش نردكم على الباب. المقطع الثاني، سكتش الدراسة مع الممثل الكبير والقدير صالح أوكروت. المقطع الثالث، سكتش الأكل مع حميد عاشوري. ما ناكلوش. اي خوك يحب ياكل، قلت لي انا هذاك normal تاع دايما، والبارح اللي اشتري ما فرسيت. تاع دايما كان 40 خبزه دايما. 40 خبزه ما كانش عندي الوقت. وش بيك نتايا؟ انا هكذا نحب نشري خبز من عند واحد، deuxième، troisième، quatrième، ومن بعد كي نلحق للدار غير يأذن نحطهم قدامي ونبدا نشوف، كاين اللي فيه البصل، كاين اللي فيه الزيتون، كاين اللي مخدوم بالزيت، كاين اللي مخدوم بالشيكولا. انا نحب الخبز ب les options، ما نحبش الخبز حطبه. حطبه، خبز حطبه، علاش يجوا عند menuisier؟ لا لا، حطبه يسمى ما فيه والو. خبز normal، ايه خبز حطبه. يا ودي هذا الخبز باخ، بصح كان تشوف الشوربه حنا كيفاش نخدموها. واش وقيلا تغني ولا ديروا لها كليب؟ ودي خليني نفهمك، انا الشوربه شوربه حنا ما نطيبوهاش بالماء تاع العين، انا نحب l'eau minérale كيما تاع البارح طيبناها بالماء تاع la source. واش كي جا حنا بديات خشفها كاين. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك جديدنا، وشكرا.